أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا بنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا
سيقولون 3 رابعهم كلبهم ويقولون 5 سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون 7 وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائما ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا
فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرض على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليضحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا
لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن
إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آمنت بالله صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد. Respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Very briefly, I would inshallah ta'ala like to share with you a hadith sharif which Imam Muslim has reported in his Sahih, in which quite simply we are told about the reward system in our religion, the rewards ladder, that whenever we perform a good act, then how much reward, how much ajr can we expect from our Lord, who is the most merciful. So the hadith is wonderful in giving you and I an incentive to perform good actions, and in particular it shows how fasting, how Sawm in our religion occupies a very unique and exalted position. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam said in a hadith sharif reported by Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu ta'ala, كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة بأشر أمثالها إلى 700 ضعف. That we are told that every single action that the son of Adam, that a Muslim performs, then Allah subhanahu wa ta'ala, if a person does one good act, then Allah never rewards him according to one ajr and one reward. Rather, Allah ensures that the minimum reward a person receives for doing a good act is 10 units or 10 ajrs. So subhanallah, straight away we see the rahmah of Allah subhanahu wa ta'ala. This is the reflection of the beautiful verse in the Holy Quran in which Allah subhanahu wa ta'ala says, Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
that whosoever brings a hasana, a good act, then for him is the reward 10 times over. So the minimum reward for doing a good act in our religion is 10 units of reward. That is why you will see that when you say Assalamu alaikum to someone, then Allah subhanahu wa ta'ala gives you not 1 unit of reward, He gives you 10 units of reward. When you recite one letter from the Holy Quran, then Allah subhanahu wa ta'ala gives you 10 units of reward. That is the minimum. The same hadith sharif goes on to explain that Allah, depending on the nature of the act, Allah, depending on what kind of act it is, He can increase that, and that can actually go up to 700 ajrs from Allah subhanahu wa ta'ala for one simple act. So this is the mercy of our Lord. This shows the compassion of Allah subhanahu wa ta'ala, that we perform one simple act, yet if we do it with the correct intention, if we do it in the correct way and it brings nafa and brings benefit to humanity, then that ajr, that one simple act, it can increase and multiply up to 700 times. So the bracket then is from 10 units of reward up to 700 units of reward from Allah subhanahu wa ta'ala. So it shows how much compassion our Lord shows upon us when we do a simple act for His sake. But our Messenger alayhi salatu wasalam explained that Allah subhanahu wa ta'ala has a very unique reward when it comes to fasting, when it comes to Sawm. And then our Messenger reports from Allah and goes on to say, قَالَ اللَّهُ تَعَالَى إِلَّا الصَّوْمِ, that there is an exception to this rule, there is an exception to this bracket, and that is fasting. And Allah subhanahu wa ta'ala goes on to say, فَإِنَّهُ لِي, that fasting, Allah says, is for my sake. وَأَنَا أَجْزِي بِهِ, and that means that I personally will reward the person who is fasting. Subhanallah. So in simple terms, what we are told, that in Islam, fasting falls outside this bracket. And that Allah subhanahu wa ta'ala says, I will reward it personally, for He is doing this for my sake. You might ask yourself, well, here in this hadith, we are told that Allah subhanahu wa ta'ala is informing His servants that fasting is done for my sake. And then secondly, we are told that we are informed that fasting is something which is rewarded by Allah subhanahu wa ta'ala. But you might ask yourself, well, Allah subhanahu wa ta'ala, He rewards all good acts. And as a believer, we are supposed to be doing all good acts for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. We don't do it for anyone else. So why in this particular hadith sharif are we told that when it comes to fasting, this is done for Allah and this is rewarded by Allah subhanahu wa ta'ala, whereas salah, whereas zakah, whereas hajj is also rewarded by Allah subhanahu wa ta'ala. The ulama karam indicate in their works that what this hadith sharif is indicating is towards the very special and unique nature of this worship. When you perform the recitation of the Quran, other people see you do it. And to a certain extent, someone could argue, well, he is doing it to please Allah, but it could well be that he is doing it to please people around him so that people call him a qari. When you perform salah, you are doing it in front of people, even in your own homes. A person might be criticized for saying that he is only doing this so that people call him a person who reads salah, he is a namazi. Fasting by nature is sincere. No one else needs to know about it, no one else does know about it. So what this hadith sharif is indicating, the very secret nature of this worship, that there is no showing off in it whatsoever. There is no vanity. There is no I am doing this to impress the people around me. Rather, it shows 100% sincerity, that a person is only doing it to please Allah subhanahu wa ta'ala. So what this hadith sharif really is doing, subhanallah, it is teaching us a higher lesson really, a higher objective of the fast. And as we fast throughout the day, it is asking us a very important question, is that for 11 months, who are we trying to impress? Whenever we do a particular act, who is our audience? What is our intended goal? For 1 month, Allah subhanahu wa ta'ala makes us perform the most sincere form of worship. And all He is really doing is He is trying to counterbalance our ill intentions that sometimes we pick up for 11 months. By nature, by human nature, we do things to impress others.
so that people like us, that people call us the right type of terms, that people in society becomes impressed with us. We live in a very show-off society which is geared towards vanity. Subhanallah, Sawm as a form of worship is a mechanism by which once again we remind ourselves of a higher goal. And that higher goal is to please Allah and Allah alone. And as the Quran says, إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا. In the Holy Quran, Allah subhanahu wa ta'ala compliments the believers who feed the poor. And their only intention for feeding the poor is not to get a thank you from them. It's not that they get some kind of gratitude. لِوَجْهِ اللَّهِ. They only do it to impress Allah subhanahu wa ta'ala. They do it because it is good, not because it serves some higher function or objective or some kind of matlab. So fasting is a wonderful, wonderful mechanism that once again resets our intention, reminds ourselves that everything we do should be purely to please Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala enable us all to benefit from this wonderful form of worship. Ameen. Wa ma alayna illa al-balagul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Respected brothers and sisters, Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam has said, إِنَّمَا الْأَعْمَالُ بِالنِّيَّاتِ. Indeed, actions are dependent upon the intention. Many brothers are sad and sisters are sad on this particular occasion, especially the brothers, because they are unable to come to the masjid to perform the ibadat in this blessed month of Ramadan. However, after the month of Ramadan last year, or during the month of Ramadan Sharif last year, we would have made the intention that inshallah next year we will go and we will perform our salah with the congregation, and we will spend that time in the masjid and we will do the ibadat. So for all those good intentions which we have made, even though we are unable to fulfill them this year, Allah subhanahu wa ta'ala is still granting us the reward for that, because of the hadith sharif that we learned from the Messenger of Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, that when we made the good intentions, now it is from the will of Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, we pray Allah subhanahu wa ta'ala accepts all those good intentions, although we are unable to fulfill those intentions. Let's supplicate together. Allahumma salli ala Sayyidina Shafina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Salatan wa salamun alayka ya Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Allahumma anta as-salam wa minka as-salam wa ilayka yarji'u as-salam. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो भी कलिमात तय्यबात पेश किए गए हैं, सबसे पहले अपने आका मौला सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बात हम इसका सवाब हदियतन तोहफतन पेश करते हैं, कबूल व मंजूर फरमा। तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम, असहाब मुस्तफ़ा, अहले बैत अतहार, अज़वाज मुतहहरात, ताबईन, ताबईन, ताबियात औलिया किराम, बुज़ुर्गान दीन तमाम तक इसका सवाब पहुँचाना चाहते हैं, कबूल मंजूर फरमा। बिलखुसूस उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साहिब ईमान मरहूमीन जो दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला बिलखुसूस कोरोना वायरस के मर्ज़ से जो लोग दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन सब तक इसका सवाब पहुँचाना चाहते हैं, कबूल मंजूर फरमा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन सब की मग़फ़िरत फरमा, सग़ीर और कबीरा गुनाह माफ़ फरमा, उनके दर्जात बुलंद फरमा, उनके औलाद को उनके लिए सदका जारिया बनने की तौफ़ीक़ अता फरमा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो लोग बीमार हैं उन्हें शिफ़ाए कामिला अता फरमा, हम सब के जायज़ मक़ासिद पूरा फरमा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कोरोना वायरस के मर्ज़ से अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको छुटकारा नसीब फरमा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जिन लोगों ने दुआ की दरख्वास्त की है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनके तमाम जायज़ मक़ासिद पूरा फरमा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब के जायज़ मक़ासिद पूरा फरमा, तमाम की जान माल आबरू इज़्ज़त की हिफाजत फरमा, हम सबको ईमान के साथ ज़िंदगी बसर करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ख़ातिमा बिल खैर, ख़ातिमा बिल ईमान, मदफ़न मदीना तय्यबा नसीब फरमा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस बाबरकत महीने में रहमत के अशर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सब पर रहम फरमा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस बाबरकत के महीने के सदक़े व तुफ़ैल अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम सबको माफ़ फरमा, हम सब की बख्शिश फरमा, हम सबको जहन्नम की आग से आज़ादी नसीब फरमा।
अल्लाह सुब्हानहू व तआला नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सच्ची पक्की गुलामी नसीब फरमा, हम सब की बख्शिश फरमा, हम सब की बख्शिश फरमा। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा अइन्ना अला ज़िक्रिक व शुक्रिक व हुस्नि इबादतिक। अल्लाहुम्मा अहफ़ज़ना मिन कुल्ली बलाइद दुनिया व अज़ाबिल आखिरह। अल्लाहुम्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना या मौलाना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। बिबरकति इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। सलातुन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो मांगा है अगर हमारे हक़ में है इसे कबूल मंजूर फरमा, जो ना मांग सके अगर वो हमारे लिए बेहतर है उसे हमारे हक़ में कबूल मंजूर फरमा। बिफ़ज़लिक रब सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك आपका तशरीफ लाना वक्त भी कितना सुहाना जगमगा उठा ज़माना हूरे गाती थी तराना या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावातुल्लाह अलैका। इतना करम शाहे ज़मन हो जब खाली रूह से बदन हो आपके शहर का कफन हो आपके शहर का कफन हो और मदीने में दफन हो या नबी सलाम अलैका या
रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलाम